الرحمن الرحيم. موقع جديد أنفو الإلكتروني ينتقل بكم إلى مدينة خنيفرة، وبالضبط إلى مقر غرفة الصناعة التقليدية لإقليمي خنيفرة وميدلت، باش غنلتقي مع رئيسة الغرفة الحاجة مرشد يمنى في إطار المهرجان الجهوي ديال الصناعة التقليدية اللي كتنظمو الغرفة هاد السنة تحت شعار المقاربة التشاركية، رهان أساسي لتأهيل المقاولة الحرفية، واللي كيتنظم من 14 حتى 20 يونيو 2014 بساحة المسيرة الخضراء هنا بمدينة خنيفرة. إذن في البداية باش نوقفوا على الحياة ديال الحاجة مرشد يمنى، أولا الحاجة كنرحبوا بك بموقع إلكتروني جديد أنفو، وكنشكروك على الاستضافة ديالك في المكتب ديالك وعلى التجاوب ديالك مع هذا اللقاء الصحفي. يعني بمجرد اتصلنا بك يعني فورا قبلتي باش تجري معنا هذا الحوار. وفي البداية بغيناك الحاجة تعرف فينا شنو هي الحاجة مرشد يمنى. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا مرشد يمنى من مواليد 1951 من قبيلة أيت حيي أيت سقوقو مرابطية. أنا امرأة أمازيغية من العالم القروي من الجبال، ودخلت عالم السياسة باش نثبت أن المرأة الأمازيغية رغم التهميش ديالها ورغم الخصاص اللي عندها في جميع الوسائل اللي ضروري باش يكونوا متوفرين عندها، رغم هذا الشيء كله دخلت هذا الغمار ديال الانتخابات ودخلت غمار السياسة باش نبين باللي المرأة القروية أنها قادرة باش تعطي، ولو أن الحكومة ما عطتهاش حقها، ولو أن الحكومة سمح فيها، ولو أن الحكومة فرطت فيها، ما خلاتهاش باش غادي دير شي حاجة باش تزيد لقدام، خلاتها تعيش غير في الجبل وما تعرف حتى شي حاجة. ولكن الحمد لله أنا استطعت باش غادي نكون راسي براسي ونوصل راسي براسي وبالإرادة ديال الله سبحانه إلا هو، والحمد لله دخلت غمار السياسة في 81. وهنا الحاجة اللي سمحتي لي غننتقلوا للسؤال الثاني باش تحاولي تهضري لنا شوية على التجربة ديالك في المجال السياسي وربطوه بصفة عامة بالمجال الجمعوي. يعني تحاول تحدثي لنا شنو الجمعيات اللي اشتغلتي فيها وشنو هي الأحزاب اللي كنتي فيها، وهذا تحاولي تهضري لنا بإيجاز على التجربة ديالك السياسية والجمعوية في المنطقة، بالخصوص انت دابا تهضري يعني في منطقة عميقة من المغرب العميق. وبالنسبة للسياسة أنا نهار دخلت السياسة لأول مرة دخلت في الحزب، حزب الأحرار الديمقراطيين مع السي أرسلان الله يرحمه والسي عثمان والمجموعة ديالتهم. هذا الشيء في 77 بقينا معهم. أنا كنت كندير منسقة إقليمية في الإقليم ديال خنيفرة، ميدلت ديك الساعة كانت تابعة لخنيفرة، وكنت مراسلة ديال الحزب إنادك، وكنت رئيسة مجموعة مكاتب النساء في إقليم خنيفرة، وكنت عضو ملحق للمكتب السياسي ديال الحزب. وديك الساعة بقينا الحمد لله كنشتغلوا، وكانوا معنا دوك الناس اللي مات الله يرحمه واللي باقي حي الله يطول الله العمر، ساعدونا، ما ساعدوناش ماديا ولكن ساعدونا بالتفكير وساعدونا معنويا، وكانوا كيعطيونا القيمه وكانوا كيكبروا بنا الحمد لله حتى استطعنا باش نزيدوا للقدام. ملي تفرقوا الاخوان السي ارسلان مع المجموعه ديالو وانفصلوا وداروا الهيئه ديالهم سموها بالحزب الوطني الديمقراطي، مشينا معاهم حنايا الناس ديال خنيفرة، الناس ديالنا اللي كانوا معنا كنهضروا معنا المناضلين ديال الحزب، مشينا مع السي ارسلان بقينا معاه
كنا الحمد لله كنناضلوا في الاقليم ديالنا بخير وعلى خير حتى نهار مات السي ارسلان. ملي مات السي ارسلان تولى السي عبد الله القادري المكانه ديالو كاتب عام ديال الحزب. ملي تولى السي عبد الله القادري جا المؤتمر ديال المراه الديمقراطيه، كان غادي يكون في الدار البيضاء. مشينا من هنايا، مشينا على اساس اننا حنا في واحد الحزب ديمقراطي اللي غادي يعطي الحق لكل واحد. الاخوات اللي كانوا في المؤتمرات كلهم كيقولوا بلي حنا هاد الرئاسه ديال هاد المراه الديمقراطيه غادي نعطيوها للحاجه ديالنا، لان هي اللي تستاهل. كان عليا الاجماع لان هي اللي تستاهل وهي اللي كنشوفوا فيها دابا انها غادي تقود بنا هاد السفينه. السي عبد الله القادري كان موعد شي مرأة باش غادي يعطيها الرئاسة. فعلا ملي شاف القاعة كلها كتغلي كتقول الحاجة الحاجة، خرج لينا واحد المجموعة ديال العزارة وديال هذا ديال الدار البيضاء بالعصي من تحت المنصة، بداو تيضربوا العيالات في القاعة، خرجوهم لبرا، جات البوليس، جات لا دي اس تي، نط واحد الدجار، خرجنا حنا عاود اللافتة. جا ديك الوقيته اللي خرجونا حنايا لبرا دار هو المكتب للرئاسه في ديك الوقيته اللي خرجنا حنايا فرناش العين، داروا مكتب عطاو الرئاسه اللي بغا هو. مشينا حنا بحالاتنا، جينا شدينا العصا، شدوا العيالات العصا ماشي مشكل، جينا لهنايا درنا دعوه. المهم ما غاديش نطول في هذا في التفاصيل. بديت كنقلب على شي حزب، شي هيئه اخرى اللي غادي السي حمد العالمي كان معنا في الحزب الوطني الديمقراطي. ملي شاف حتى هو دوك الخروقات وحتى مرتو تضربات ديك الساعه في داك المؤتمر ديال المراه الديمقراطيه، جا كون حزب ديال البيئه. ملي دار حزب البيئه مشينا معاه لقينا عاود هذاك الشيء ما كاين والو، ما كاينش. جاو انتخابات، جاو ما كاين، لقينا داك الشيء ما المهم ماشي هو اللي كنطالبوا، ماشي هو اللي كنطالبوا، ما مقتنعش. مشينا عاود كنقلبوا ماشي بوحديتي، انا والمناضلين كاع الحمد لله، الاخوان والاخوات اللي كينتميو ليا واللي عزيزه عليهم، واللي مشينا للحزب عرشان. كانت عندهم دخله ديك الساعه. ملي مشينا للحزب عرشان هو اللي جا كيقلب علينا فعلا. مشينا شفنا البرامج ديالهم، قلبنا على البرامج ديال اي شكون هو الحزب اللي غادي نلقاو البرامج كلها تقريبا داكشي اللي متقارنه، كلهم تيناديو بالعالم القانون، كلهم تيقولوا المراه، كلهم تيقولوا الحقوق، كلهم تيقولوا الماء الضوء الطرقان في الوراق. ملي كنمشيو للواقع ونمشيو للحقيقه كنلقاو هذاك الشيء كله لاجل الانتخابات، ما كاينه حتى حاجه. المهم دوزنا مع عرشان ديك الفتره، رجعنا لقينا داك الشيء ما منه حتى شي حاجه وما كاينه حتى حاجه، داك الشيء الا حبر على ورق. جينا بحالاتنا جلسنا، انسحبنا من الحزب، جلسنا حتى الانتخابات الاخيره. خصنا حزب اللي غادي ناخذوا منه التزكيات، وخصنا حزب اللي غادي نكونوا مقتنعين بالمبادئ ديالو وبالبرامج ديالو. شفنا الناس ديال الاحرار، جاو الناس ديال الحركه عندنا، جاو الناس ديال الاستقلال، جاو الناس ديال الاصاله والمعاصره، جاو الناس ديال تقريبا الاحزاب كلها استقلال، كلهم جاو لعندي للدار، ما خلاوش تدخلات، ما خلاو باش غادي نمشيو معاهم. ولكن انا كنقول لهم حتى نشوف شي حزب اللي نكون مقتنعه بالبرامج ديالو وتكون عنده برامج يطبقها، ماشي يديرها في وقت الانتخابات. ملي يفوتوا الانتخابات ينسى داك الشيء كله، وينسى دوك الناس اللي كانوا تابعينه، وينسى دوك الناس اللي كانوا كيموتوا عليه. ما لقينا والو، لقينا شي حاجه في مع السي مصطفى المنصوري. السي مصطفى المنصوري الله يجازيه بخير ويكثر خيره،
يعطي القيمه للانسان، تيكبر به، كتعيط له في اي وقت، كتقلب عليه بالتليفون يجاوبك. مشينا قلنا والحمد لله هذا رجل في المستوى، وهذا رجل اللي حنا كنقلبوا عليه، لان الحزب راه ماشي حزب كيسير راسو، الاشخاص هي اللي كتسير الاحزاب. ما يمكنش. واش حنا غادي نمشيو لهاد السميه ديال الحزب ونتسناو هاد دير شي حاجه؟ راه الاشخاص اللي كيخدموا في هاد الاحزاب راه هما كلشي. مشينا مع السي المنصوري الله يجازيه بخير، جرينا ما خلينا اللي ما درنا، نجحنا الحزب ديالهم في خنيفره رغم انه مات ما بقالوش الاساس، ما بقاش عندهم مناضل واحد في اقليم خنيفره. نجحنا الحزب، نجحنا تقريبا ما يزيد على ما بين بدلت وخنيفره ما يزيد على 70 عضو، بما فيها رئاسه الغرفه، بما فيها النائب الاول ديال الرئيس ديال الغرفه التجاره، بما فيها واحد العدد ديال المستشارين الجماعيين، اعضاء في المجلس البلديه، اعضاء في المجلس الاقليمي، اعضاء في المجلس الجهه. داكشي الحمد لله ردينا لهم واحد الاعتبار، وردينا لهم واحد النجاح اللي ما عمرهم ما كانوا كيحلموا به باش غادي يكون عندهم في خنيفره. واحد الوقت تفاجئنا ان الانقلاب بقى عند هذوك الناس، حيدوا السي مصطفى جابوا السي مزوار. في القضيه ديال التاسيس ديال الامين العام، ملي جابوا السي مزوار هكذا واخا هكذا كنا غادي نشوفوا ياك ما تكون التربيه ديال هاد الناس بحال ملي زدنا معاهم واحد شويه لقينا داكشي ما كانش. عاوتاني لقينا داكشي كله كذوب، وداكشي كله ما كاين والو، وعود كاذبه، وهذا عاود سلطنا روسنا حنا والمجموعه ديالنا والعدد ديال الاعضاء ديالنا والعدد ديال الرؤساء اللي كينتميو لهذا، كلنا درنا واحد العارضه وواحد الالتزام اننا نبقاو حتى نشوفوا فين غادي نمشي. والاستقاله ولا غير عارضه؟ لحد الساعه استقاله جماعيه لحد الساعه، راه حنا باقيين كنشوفوا فين غادي نردوا بروسنا. اشنو هو هذا الحزب اللي الناس ديالو تقدر انها تعطي المنطقه شي حاجه، لهاد المنطقه شي حاجه. حنا ما كنطلبوش الماديات، حنا كنطلبوا المساعده في الحقوق ديالنا وفي تنميه هاد المناطق وفي التنميه ديال هاد المنطقه. لحد الساعه مازال ما لقينا والو، حنا مازال كنشوف، حنا مازالين واقفين ومازالين صامدين وكنخدموا وتناضلوا، ولكن بدون هيئه.